أكبر 10 أخطاء في تاريخ الأعمال. إننا جميعاً نرتكب أخطاء فادحة، مثل وكالة ناسا التي خسرت الملايين بسبب أخطاء كان من الممكن أن يرتكبها أطفال المدارس الابتدائية بسهولة. وسمحت شركة زيروكس بسذاجتها ستيف جوبز الشاب بنسخ أعظم اختراع تكنولوجي في القرن 21، كما قال كثيرون لا لشركة جوجل في أيامها الأولى. وفيما يلي أخطاء تجارية كلفت الملايين أو المليارات بسبب قرارات خاطئة أدت إلى إفلاس شركات عالمية. وهذه قصص تحذيرية وأمثلة واقعية لقرارات رهيبة اتخذها آخرون وعواقبها. رقم 1: شركة كوداك وازدرائها للتكنولوجيا الرقمية. لقد اخترعت شركة كوداك أول كاميرا رقمية، وذلك عن طريق أحد أفضل موظفيها، المهندس ستيف سامبسون. وفي شركة كوداك سجلوا براءة اختراع أول كاميرا رقمية. وفي ذلك الوقت كانت أجهزة الكمبيوتر لا تزال محدودة الاستخدام، لذا فإن أفضل وسيلة للاستمتاع بالصور الرقمية كانت من خلال التلفاز. ولعل نجاح سوق الكاميرات التناظرية وأشرطة الأفلام أو الكاسيتات المستخدمة في التصوير الفوتوغرافي كانت سبباً في ارتكاب كوداك لأحد أسوأ الأخطاء في هذه الصناعة. فقد سيطرت كوداك على سوق الكاميرات لمدة قرن من الزمان، ولكن من الواضح أنها لم تكن تعرف كيف تتكيف مع اتجاهات الألفية الجديدة. وفي قرار رهيب، راهنت وركزت فقط على الكاميرات التناظرية وأشرطة الأفلام، على الرغم من أنها كانت تدرك مدى الاستجابة الهائلة لسوق الصور الرقمية. لقد تركت التكنولوجيا الرقمية مجمدة حتى فات الأوان. ولنسمي ذلك النفور من المخاطرة أو الخوف من المجهول أو فقدان مكانتهم في السوق. لقد أدار مبتكرو الكاميرات الرقمية ظهورهم لاختراعهم الخاص للتمسك بتكنولوجيا عفى عليها الزمن. في عام 2000 ومع انفجار التكنولوجيا الرقمية، كان أكثر من 70% من إيرادات كوداك لا تزال تتركز في منتجاتها التناظرية. وبدأ انحدار عملاق أعمى عن اتجاهات السوق. فمن عام 2000 إلى عام 2010 انخفضت إيرادات كوداك بأقل من النصف. فقد حاولت جاهدة الدخول إلى السوق الرقمية، لكن نماذج الكاميرات التي تنتجها تسببت في خسائر، وخاصة في مواجهة سوق مزدهرة للهواتف المحمولة وغيرها من الأجهزة المزودة بكاميرات رقمية مدمجة. وفي الفترة من عام 2004 إلى عام 2010 تكبدت كوداك خسائر بلغت نحو 1.2 مليار دولار سنوياً، حتى أعلن عملاق سوق التصوير الفوتوغرافي في القرن إفلاسه في عام 2012. والدرس الأكثر وضوحاً في عالم الأعمال، حتى لو كنت القائد، يجب أن تنتبه إلى اتجاهات السوق. رقم 2: قامت شركة إكسيد بالسماح لشركة كوكل بالرحيل في عام 1999 مقابل $1,000,000. في عام 1999 عام الطفرة العالمية للإنترنت، سيطرت 3 محركات بحث على السوق: ياهو، ويكسيت، وألتافيستا. كانت جوجل طفلة مقارنة بالأولاد الكبار، لدرجة أن لاري بيج الذي كان يبلغ من العمر 26 عاماً آنذاك عرض على جوجل الصبي الكبير من أكست مقابل $1,000,000 فقط. كان جورج بيل من أكست سعيداً جداً بالصفقة، حيث لم يكن المبلغ سوى واحد من أصول أكست. حتى طالب لاري بيج الشاب من أجل المضي قدماً في الصفقة باستبدال خوارزمية محرك البحث بالكامل بخوارزمية جوجل. رفض بيل، اعتبر طلب بيج كثيراً. كانت هذه بداية النهاية لثاني أكبر محرك بحث على الإنترنت في العالم آنذاك. تم شراء أكست من قبل أسك كوم في عام 2004، والتي تمتلك الآن بالكاد 0.5 من حصة السوق. تعد جوجل اليوم عملاق الإنترنت، حيث تعالج جوجل ما لا يقل عن 1.5 مليار عملية بحث يومياً، وتمتلك أكثر من 9 من سوق البحث العالمية وغيرها من الأعمال المربحة للغاية. لقد أصبح لاري بيج الآن 9 أغنى شخص في العالم. ويبلغ إجمالي أصول جوجل في الميزانية العمومية نحو $1,000,000,000، وهذا المبلغ أكبر 1000 مرة من المبلغ الذي كان ينبغي أن يدفعه بيل بيج. شلل النموذج والخوف من التغيير. رقم 3: كوكا كولا الجديدة.
كاد عملاق المشروبات الغازية أن ينتحر. فقد دخل المسؤولون التنفيذيون في شركة كوكاكولا في مواجهة حملة ناجحة لشركة بيبسي تسمى تحدي بيبسي، في حالة من القلق دفعتهم إلى إجراء تغييرات مفاجئة على المشروب. ومثل نيو كوك أول وربما التغيير الرئيسي الوحيد في نكهة كوكاكولا منذ أكثر من 100 عام. وصدرت أوامر للكيميائيين في المختبرات بتغيير الكوكتيل الشهير بشكل خفي، مما يمثل تغييراً في القاعدة السرية للمشروب الغازي، كما تم استبدال السكر المعتاد بشراب الذرة. ومع الإنفاق الهائل على الإعلانات وتغيير الصورة، ظهر نيو كوك على أرفف المتاجر في الولايات المتحدة في أبريل 1985. وعلى الرغم من حقيقة أن الاختبارات العمياء أعطت النكهة الجديدة أكثر من 6 لصالح الوصفة الأصلية، إلا أن ما بدا في البداية نجاحاً كبيراً تحول إلى كارثة كاملة في غضون أسبوعين. تسببت آلاف الرسائل من المستهلكين الغاضبين ومئات المراجعات السلبية في افتتاحيات الصحف وحتى الاحتجاجات في الشوارع في اختفاء نيو كوك من الأرفف في غضون أسابيع. بعد بضعة أشهر من الفوضى غير العادية، اضطرت إدارة شركة كوكاكولا إلى الإعلان عن نهاية منتج نيو كوك، وكان من الممكن أن تكلف الوصفة الأصلية تحت اسم كوكاكولا كلاسيك أكثر من ذلك بكثير. وتمكنت إدارة كوكاكولا من التراجع عن نواياها في الوقت المناسب وكسبت غفران المستهلكين. ولو تم تقديم نيو كوك تدريجياً كمنتج إضافي، لما رفضت السوق هذا الاختيار على الأرجح. والدرس بسيط: لا يمكن أن يحدث تغيير في الصورة والمنتج بهذه السرعة أو بهذه الدرجة من التطرف. رقم 4: شركة دايملر بنز واندماجها مع شركة كرايسلر. كانت شركة كرايسلر المملوكة الآن لشركة فيات واحدة من الشركات الثلاث الكبرى في صناعة السيارات الأمريكية، على عكس جنرال موتورز وفورد اللتين كان لهما حضور أكبر في السوق الأمريكية. وتشعر الشركة بالتهديد من الوجود المتزايد للعلامات التجارية اليابانية. وقد رأت شركة دايملر بنز، الشركة الألمانية التي تمتلك خط إنتاج مرسيدس بنز، فرصة في هذا الوضع، وقررت اقتراح الاندماج مع كرايسلر في عام 1998 مقابل ما لا يقل عن 36 مليار دولار. وبرزت دايملر كرايسلر وأصبحت ثالث أكبر شركة سيارات في العالم. وكانت رؤية الشركتين بسيطة: اكتساب حضور عالمي والحفاظ على نسبة من المبيعات العالمية. ولكن الاستراتيجية لم تؤت ثمارها المتوقعة، فبعد 7 سنوات من الاندماج، كان دخل كرايسلر بالكاد 10% من الشركة المندمجة. وبحلول أوائل عام 2007، قررت دايملر بنز الانفصال عن كرايسلر وبيع 80% من أسهمها لمجموعة استثمارية خاصة تسمى سيربيروس مقابل 7.4 مليار يورو فقط. وقد كلف الاندماج وبيع الشركة لاحقاً لشركة كرايسلر شركة دايملر بنز ما يزيد قليلاً على 10 مليارات دولار، وهي ضربة موجعة تمكنت الشركتان من التغلب عليها لحسن الحظ. رقم 5: تمكنت شركة بلوكباستر من شراء نتفليكس وتقديمها كواحدة من خدماتها. إن الجميع يتذكرون أو سمعوا عن الأفلام على شريطة الفيديو القديمة. وقد يكلف الفيلم في دور العرض حوالي 20 دولار بتنسيق شريطة الفيديو. وكان الحل الكبير في منتصف التسعينيات هو متاجر تأجير الأفلام مثل بلوكباستر فيديو، وهي الإمبراطورية التي ازدهرت من عام 1985 وحتى التسعينيات في جميع أنحاء العالم تقريباً. حوالي عام 2000 اتصل ريد هاستينجز وغيره من المديرين التنفيذيين في خدمة البث عبر الإنترنت الناشئة نتفليكس ببلوكباستر بشأن شراكة. اقترح هاستينجز وشركاؤه إدارة أعمال بلوكباستر عبر الإنترنت والتوزيع، وكانوا سيعرضون نتفليكس كجزء من خدماتهم. فشلت الصفقة، وعلى حد تعبير هاستينجز، ضحك المديرون التنفيذيون في بلوكباستر بصوت عال عندما غادر غرفة الاجتماعات. نعلم جميعاً كيف تنتهي هذه القصة. لم تتمكن بلوكباستر من التعامل مع التهديدات الصعبة التي فرضتها حروب أسعار أقراص DVD بين عامي 2002 و2005، ولا مع التطفل القوي للقرصنة وسوق يفضل صناعة الاشتراك التلفزيوني المنتشرة بالفعل وتنسيق الويب الذي تقدمه نتفليكس. في عام 2005
تجاوزت خدمة نتفليكس بالفعل 1,000,000 مشترك في الولايات المتحدة وحدها، وفي محاولة يائسة أطلقت بلوك بوستر صيغة تأجير هجينة عبر الإنترنت تسمى بلوك بوستر توتال إكس، كانت بمثابة ظل لنتفليكس. في موقع بلوك بوستر الجديد حاول جيم كيز الذي جاء من 7-Eleven تعويض خسارة حصة السوق والتساوي مع منافسه. رفض كيز الاستراتيجية الرقمية وحاول تعزيز المتاجر المادية التي لا تزال تحقق أرباحاً، وأعاد إطلاق العمل نحو تأجير ألعاب الفيديو. قرارات سيئة. في سبتمبر 2010 أعلنت بلوك بوستر فيديو إفلاسها، ولم تنتج نتفليكس محتواها الخاص فحسب، بل كان لديها أيضاً أكثر من 250 مليون مشترك في جميع أنحاء العالم، وكانت شركة مزدهرة ومنفتحة على التغيير. رقم 6. نوكيا وازدرائها لنظام التشغيل أندرويد. كانت نوكيا واحدة من أشهر العلامات التجارية حتى قبل الطفرة التكنولوجية، وخلال السنوات الأولى من هذا القرن وحتى عام 2007 سيطرت نوكيا على 40% من حصة سوق الهواتف المحمولة العالمية. واليوم أصبحت نوكيا مجرد ظل قاتم للنجم الذي برز قبل عقد من الزمان، ومن المرجح أن يكون سقوطها بسبب حدث في منتصف العقد الماضي عندما أعلن أونسي عن بيع شركته. كان فانجوكي نائب رئيس شركة نوكيا آنذاك قد أدار ظهره لنظام التشغيل أندرويد لأنه اعتبر أن نوكيا تتمتع بدعم ممتاز في نظامها الخاص سيمبيان. وعندما أطلقت شركة أبل هاتف آيفون في عام 2007 أدرك المسؤولون التنفيذيون في نوكيا التهديد الكبير وجربوا استراتيجيتين، الأولى تحديث سيمبيان، والثانية إنشاء نظام تشغيل جديد أطلقوا عليه اسم ميجو. ويعمل كلا الفريقين للأسف بدون صراع داخلي أو انقسام أو بيروقراطية أو بطء، وهو الأمر الذي يدفع ثمنه غالياً في عالم التكنولوجيا. وكانت نوكيا لديها الحل دائماً، الرهان على نظام تشغيل مفتوح المصدر مثل أندرويد، لكن هذا الخيار رفض. وكان رد فانجوكي: نتبول في الشتاء لنبقى دافئين، مراهناً على التطوير الداخلي. ومع خسائر بلغت نحو 5 مليارات دولار سنوياً، كاد الكبرياء البسيط أن يكلف عملاق التكنولوجيا الأسطوري وجوده. رقم 7. لقد تخلت شركة ياهو عن فرصة شراء جوجل أو فيسبوك عندما كانت في بدايتها. كانت ياهو عملاق الإنترنت المهيمن في أيامها الأولى، لكنها كانت أيضاً ضحية لسلسلة من القرارات التجارية السيئة. كان بإمكان الشركة شراء شركة الإعلانات الرائدة على الويب دبل كليك، والتي استحوذت عليها جوجل في النهاية. كان بإمكانها أيضاً شراء جوجل نفسها وحتى فيسبوك في أيامها الأولى. طلب لاري بيج من ياهو تمويلاً لإطلاق جوجل، لكنهم رفضوا. خطأ كبير. في عام 2002 اجتمعت ياهو وجوجل مرة أخرى في المفاوضات. عرضت ياهو 3 مليارات دولار لشراء جوجل. طلبت جوجل 5 مليارات دولار، ولم يتم التوصل إلى اتفاق. ألغت ياهو محرك البحث على الويب الخاص بها، بينما طورت جوجل محرك بحث أقوى من أي وقت مضى. في عام 2006 تركت ياهو فيسبوك، حيث طلب مارك زوكربيرج $1,000,000، بينما وافقت إدارة ياهو على $1,000,000. في عام 2008 حققت جوجل قفزة هائلة في إدارة الإعلانات على الويب من خلال شراء دبل كليك، وهي الشركة التي رفضت ياهو الاستحواذ عليها في ذلك الوقت. أخيراً، في عام 2008 عرضت مايكروسوفت شراء ياهو مقابل ما يزيد قليلاً عن 40 مليار دولار. رفضت الإدارة، معتبرة أنه عرض منخفض. وبعد مرور عام، دفعت ياهو لشركة مايكروسوفت لاستخدام محرك البحث الخاص بها بينج، لتتخلى بذلك عن محرك البحث الخاص بها. وفي عام 2017 اشترت فريزون ميديا ما تبقى من ياهو مقابل 4.48 مليار دولار، في حين تم نقل حصصها في فروع ياهو في اليابان وجزء من علي بابا إلى التابع. رقم 8. شركة زيروكس وخطئها في التكنولوجيا التي قدمتها لشركة أبل. إن أكبر خطأ تجاري في التاريخ هو خطأ شركة زيروكس، وذلك بسبب نواياها الطيبة وثقتها المفرطة. لقد تميزت شركة زيروكس الأمريكية الرائدة عالمياً في سوق آلات النسخ وحبر الطباعة
تقليدياً بنشاطها في مجال البحث والتطوير. وكان من الممكن أن تصبح شركة زيروكس شركة عملاقة غير مسبوقة في سبعينيات القرن العشرين. فقد كانت شركة زيروكس تتمتع برفاهية امتلاك العديد من خطوط البحث التي لم تكلف نفسها حتى عناء تسويقها. وكان من بين هذه الخطوط الكمبيوتر الشخصي الأسطوري زيروكس ألتو، والذي كان متقدماً للغاية في ذلك الوقت، وإنشاء وتطوير واجهة المستخدم الرسومية، السلف لأنظمة الكمبيوتر اللاحقة. وقد سمح دليل زيروكس للمستخدمين بالتفاعل مع الصور والرسومات التي تضاهي اليوم أنظمة التشغيل الحديثة التي تحتوي حتى على ثغرة. وفي عام 1979 منحت زيروكس شركة أبولو زيارة لمدة 3 أيام لمرافقها في مقابل $1,000,000 في شكل أسهم. ولم تفت الفرصة، فأرسلت أفضل مواهبها إلى مختبرات زيروكس بما في ذلك ستيف جوبز. وقد طور جوبز تشبيهاته الخاصة بزيروكس من تلك الزيارة. في مقابلة أجريت معه عام 1994 عندما سئل عن أصول جهاز ماكنتوش، أجاب ستيف جوبز بصراحة: الفنانون الجيدون ينسخون، والفنانون العظماء يسرقون. يبدو أن الأشخاص في زيروكس لم يكونوا يعرفون ما بين أيديهم. من جانبه، ادعى بيل جيتس أيضاً أنه استلهم من تقدم زيروكس. والأسوأ من ذلك أنه، وفقاً لاري ليستر، مهندس التطوير في زيروكس وشاهد عيان على الزيارة، فقد أظهروا 5 فقط من تطوراتهم، لكن ذلك كان كافياً لإلهام ستيف جوبز. في أوائل الثمانينيات، رفعت زيروكس دعوى قضائية ضد شركة أبولو لاستخدام تكنولوجيتها. ومع ذلك، تم رفض القضية ولم تترتب عليها أي عواقب، حيث كان هناك اتفاق موقع. لو لم يكن العلماء في زيروكس على هذا القدر من الثقة، ربما كنا نتحدث اليوم عن مركز باركس العظيم في زيروكس وليس ويندوز أو ماكنتوش. لقد تنازلوا ببساطة عن أكبر استثمار تكنولوجي في القرن لمنافسيهم. رقم 9. خطأ في التحويل الابتدائي يكلف وكالة ناسا $327 مليون. لقد ضاعت مركبة الفضاء المريخية التي تكلفت $327 مليون في الفضاء بسبب أغبى سوء فهم في تاريخ وكالة ناسا. فقد تبين أن شركة لوكهيد مارتن متعددة الجنسيات صممت المسبار على أساس نظام القياس الإنجليزي، بينما استخدم علماء وكالة ناسا النظام المتري في عملياتهم، الأقدام إلى الأمتار والأميال إلى الكيلومترات. ولا تستطيع وكالة ناسا إلا أن تتخيل النتيجة. فقد أدى فشل محركات الدفع الخاصة بالمسبار وعطله إلى فقدانه بالقرب من مدار المريخ، وهو ما أدى إلى إهدار نحو $327 مليون من التكاليف. وكان لدى وكالة ناسا أيام لتدرك الخطأ، لكن هذا التناقض في القياسات لم يلاحظ إلا بعد فوات الأوان. رقم 10. الحق المتحكم فيه يكلف مدينة لوس ألاموس $1,000,000. لجنة من المسؤولين عن نصب باندليير الوطني، بالاشتراك مع إدارة الإطفاء في مدينة لوس ألاموس في نيو مكسيكو، التخطيط لحرق محكم نظراً للخطر الوشيك المرتفع داخل النصب التذكاري على قمم جبال سيرو براندي. وقد تم اتخاذ القرار ببدء مرحلة الحرق في 4 مايو 2000. وقد أدى التركيز العالي للأشجار الصنوبرية والجفاف الشديد والرياح غير الطبيعية تماماً إلى الكارثة. وفي غضون 4 أيام، لم يتمكن الفريق ببساطة من السيطرة على النيران واجتاحت خطوط الوقاية. وكان لابد من إخلاء مدينة لوس ألاموس ومدينة سانتا كلارا. وفقدت حوالي 400 أسرة ممتلكاتها، ودمر 1000 فدان. ولم يتم تسجيل أي ضحايا بشرية. ومع ذلك، وفقاً لمكتب المحاسبة العام للولايات المتحدة، تم تقدير الأضرار بأكثر من $1,000,000 بقليل. إن فشل التواصل، والخوف من المخاطرة، والخوف من التغيير، والاستخفاف بالسوق، والعملاء، والثقة المفرطة في المنافسة أو تعديل المنتج فجأة، هي أخطاء يمكن لأي شخص في عالم الأعمال أن يرتكبها. نأمل أن تكون قد استمتعت بهذا الفيديو. إذا كان لديك أي تعليق، فلا تتردد في مشاركته معنا في قسم التعليقات. أعطى هذا الفيديو إعجاباً وأرسله إلى أصدقائك حتى يتمكنوا من التعليق على أكثر الحقائق إثارة للاهتمام والمرح الموجودة هناك.
وإذا كنت جديداً على القناة أدعوك للاشتراك. نراكم في الفيديو التالي.